أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو لمن استحفظه رقيب يا من هو لمن رجاه كريم يا من هو بمن أساه حليم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في حكمته عديم يا من هو في إحسانه قدير يا من هو بمن أراده عليم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب